السلام عليكم. اليوم راح نديرو عسل منزلي. اذا عندنا كيلو سكر، هذا هو العبر، نحن نعبر السكر تاعنا لهنا. عندي القارص وعندي الشب. نبداو على بركة الله، بسم الله. نعبرو السكر تاعنا كما راكم تشاهدوا. ندير الكيلو تاع السكر كامل. اذا هذا هو السكر تاعنا، راح نعبر السكر تاعنا. وتعبرت السكر تاعنا كما راكم. راح نحط كمية صغيرة من الماء. هذا هو العبر تاعنا، عبر من الماء وعبر من السكر. ندير كمية قليلة من الماء نذوب فيه السكر. كما راكم تشاهدوا السكر تاعنا نخلوه يذوب في ديك الكمية تاع الماء. اذا هذا هو العسل تاعنا كما راكم تشاهدوا، راه السكر راه يذوب، ومرة على مرة نحرك، مرة على مرة نحرك. كما راكم تشاهدوا كي يذوب السكر ياخذ لنا اللون اللي نحبو نحبسو فيه، بغيناه اصفر ولا احمر. اذا السكر تاعنا مازال يتقلى كما راكم تشاهدوا. العسل تاعنا كما راكم تشاهدوا راح يبدا يغلي، باسكو كنت درت ماء بارد ما سخنتوش الماء. كما راكم تشاهدوا ذاب السكر تاعنا راح يبدا في الغليان. العسل تاعنا راهي طيب، شوفوا اللون تاعها درتها دوغي انايا، لون ذهبي. اللون اللي تحبي تحبسيه عنده تحبسيه عنده، تقدري تحمري اكثر من هاك، تقدري ديري اقل، تقدري ديريها بيضاء. عسل ابيض كما راكم تشاهدوا. كيلو سكر، العبر اللي عبرت به الكيلو تاع السكر درتو ماء، قليتها شوية وضحت شوية شب، ودرت رونديلا قارص، ونخليها تغلي. راهي تغلي حوالي ربع ساعة ولا اللي فوقعت راح نطفيه كيما راكم تشاهدوا. القوام اللي حبيتي طفي عنده طفي عنده، حبيتيها مايه شربات حبسي كيما راه، حبيتي تخليها تثقال شوي كذلك. الحسيله تاعنا نقدروا نقولوا طابت، دارت الفقاعات. كي نوصلوا لهذا العبر تاع الفقاعات نضفوا عليه. كي تبرد تزيد تثقال. اكتفي بهذا القدر. اذا الحسيله تاعنا طفينا عليها، هذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها. مازالت سخونة، كي تبرد تثقال. نقدروا نكهوها بلافاني، ذوق العسل، العسل الحر راه يتباع ثاني. المهم نقدروا نكهوها. وهذه العسيلة نقدروا نستعملوها للبقلاوة، للقريوشة، المحنشة. العسل تاعنا راني فرغتها ثقال كيما راكم تشاهدوا، مازال سخون، مازال سخون العسل تاعنا. بصح هذا هو، كل ما يبرد كل ما يثقل. شوفوا القوام تاعو، شوف هذا هو العسل تاعي. وضعته في هذه تاع المرجان، même اللون تاعو ما شاء الله، مازال سخون، نستناه يبرد. malgré ما بردش بصح ثقيل كما راكم تشاهدوا. اذا كل ما يبرد كل ما يثقل. جربوه، انا خيرت هذا اللون. العسل تاعي جا ولا اروع. عسلوا به المقروط، عسلوا به البقلاوة، المشوك، المحنشة.